الآن نبحث خاصة الجزء العلوي من الجهاز التنفسي الاصابات، فنشوف شلون يسعل، how to induce cough، كيف نسمع السعال في الخيل حتى نعرف شنو الاصابه. فهنا من نضغط على هذا الجزء من شوف نحصل سعال مره واحده وليس اكثر من مره واحده، معناها الحاله جيده وما عنده مشكله. شوف يقح او يسعل لكن الا بالضغط وليس من التركه يستمر في السعال، فهذه اشاره الى ان الجزء هذا ما عنده فيه مشكله.